لو انت مبرمج يبقى لازم تشوف الفيديو ده. ان شاء الله دي هتكون رحلة الفيديوهات اليومية معانا. احنا من النهاردة ان شاء الله هنبدأ رحلة مذاكرة لمدة 90 يوم، ولكن مش هتكون فيديوهات يومية، هتكون مثلا فيديوهين او 3 لكل اسبوع، بحيث ان احنا نوفر وقت للسلاسل التانية ان شاء الله اللي عندنا ان احنا نركز ونعمل فيها فيديوهات كويسة. طيب رحلة ال 90 يوم دي هتمشي ازاي؟ ركز معايا، يا اما بورقة وقلم او بالنوتة، وهنبدأ ننظم بداية لل 90 يوم بتوعنا. الرحلة دي حرفيا كفيلة ان هي تشقلب حياتك. انا عملت الرحلة دي قبل كده في رحلة على الفيسبوك مرة، وفعلا حرفيا فرقت معايا جدا جدا في تنظيم يومي والمذاكره بتاعتي وفترات المذاكره اللي انا بقعدها على البي سي. مثلا بذاكر مثلا ساعه او ساعتين في اليوم كله، ولا بذاكر 6 ساعات، وازاي بقدر انظم الوقت بتاعي خلال اليوم. فتخيل كده انت بتمارس المذاكره معايا لمده 90 يوم، يعني انت حرفيا بتقوم من النوم بتحاول تنظم يومك للمذاكره لمده 90 يوم. فتخيل العقليه اللي هتتبني عندك في المذاكره هتبقى عامله ازاي. وطبعا بعد ال 90 يوم ديت هي كفيله فعليا ان هي تشقلب حياتك راسا على عقب. بمعنى ايه؟ بمعنى انت حرفيا من شخص غير ملتزم ومشتت ومش قادر تنام كويس ومش قادر تظبط حياتك، فانت في 90 يوم من حياتك مكرسهم فقط ان انت بتحاول تظبط نومك، حاول تروح الجيم عشان ظهرك، حاول تروح الجيم عشان صحتك، وفي نفس الوقت انت بتحاول تذاكر وتظبط مذاكرتك ويومك علشان تلاقي فرصة عمل مثلا، او عشان تذاكر وتعمل اللي عليك قدام ربنا عشان ربنا يوفقك ان شاء الله لما تتخرج وتلاقي فرصة عمل كويسة. وطبعا رحلة الالتزام دي هي مش بس رحلة التزام مع مذاكرة، بل هي كفيلة فعلا ان هي تحسس اي حد ان انت التزمت لفترة معينة. اذا كنت بتصور فيديو زي ان انت بتوثق الرحلة بتاعتك، او من خلال مثلا انك قررت انك تسجلها على لينكد ان او تسجلها على اي منصه، مثلا انك كل يوم بتاخد نوتس بتذاكر ايه، او بتشارك مع الناس برضه انت بتعمل ايه. فتخيل ده مثلا في سوق العمل بعد كده يفرق معاك ازاي. مثلا انك شخص ملتزم، لو انت شغال مثلا مع تيم فريلانسنج مثلا، هم واثقين ان الشخص اللي قدامنا ده شخص ملتزم، شخص فعلا هو قادر لمده 90 يوم ان هو بيقوم يصلي الفجر، هو قادر لمده 90 يوم ان هو بينزل الجيم. فدي حرفيا هتحس تغيير شامل جدا في حياتك. كل يوم ممكن احاول اسجل حاجه واضيفها على الحاجه اللي في اليوم اللي بعده، وننزل فيديو ان شاء الله، من فيديو ل3 فيديوهات في الاسبوع. طيب السلسله دي فايدتها ايه؟ هي فايدتها ان احنا نتناقش مع بعض. انا مثلا هنزل الفيديو، فانت هتسيب لي كومنت مثلا بحاجه انت محتاج تعدلها، نبدا نتناقش في الحاجه ديت مع بعض، ناخد وندي في الكلام، وابدا ان شاء الله انزل لك محتوى ان احنا نحاول نعالج المشكله دي. او مثلا نعمل جروب واتساب زي ما قلنا ان احنا نتشارك فيه مع بعض، وارد عليك وترد عليا، ونحاول نوصل لحل للمشاكل اللي عندك، وتشاركها انت بقى، تبدا انت تشارك حل مشكلتك دي مع الناس، فان شاء الله تكون باثر يعني ايجابي عليك بعد كده. انا هحاول خلال كل فيديو ان انا احكي لك موقف مثلا انا عملته 90 يوم اللي فاتوا مثلا، او خلال الحياه عموما، هو فرق معايا حته المذاكره في حته النفسيه والحاجات دي. وهضيف انا دايما بقى حاجه مع مشاركه المواقف بتاعتكم انها هنحاول نحلها. انا هضيف بقى ازاي تنظم يومك، انا ازاي بذاكر، ازاي اليوم بيبدا معايا، وازاي بحاول لما ارجع انظم يومي واظبط نومي ازاي اليوم بيظبط معايا، وازاي بحاول اظبط اليوم بتاعي. فممكن مثلا نبدا باول موقف دلوقتي. انا خلال سنه تانية جامعه مثلا حاولت ان انا ابدا اعمل حاجه مهمه جدا، ان انا اخد رحله ان انا ابدا 90 يوم مع نفسي تصوير. كنت فعلا بنزل فيديو كل يوم، حتى لو مش هتكلم فيه كنت بنزل شورت فيديوز مثلا بحاول اظبط فيه انا بذاكر ايه وبعمل ايه وبتاع، على هيئه ريل فيديو صغير كده كنت بنزله كل يوم. كنت لازم نفسي ان انا اصلي الفجر، ابدا اصور، بقرا قران، مش عارف ايه. كنت بعمل سلسله لمده فرقت معايا جدا بجد نفسيا ومعنويا، اتعلمت منها حاجات كتيره جدا في تنظيم الوقت واهميه الوقت بالنسبه لك، ان انت ما تضيعش وقتك على الفاضي في الالعاب والحاجات ديت، وتحاول تستثمر في وقتك وتستغل وقتك. انا عارف ان التفاهه دلوقتي اللي بتجيب فلوس، ولكن انت كبني ادم يعني اللي هيتفرج عليا في الفيديوهات دي هيكون شخص عنده دم، شخص حر. يعني حته الدم ديت مش هتلاقيها عند ناس كتير. في ناس كتير انا عايز الماده، هو بيدور على الماده بس مش بيدور على حته، وكلنا بندور على الماده، هي الماده اهم حاجه بالنسبه لنا، ولكن هو بيدور على ان هو يوصل الماده باي طريقه. ما عندوش حته ان انت في ليميتيشنز ممكن ما ينفعش تتخطى الحته دي. انا وصلت هنا خلاص، ده انت هنا في حته سد قدامك ما ينفعش تتعداها. فخلينا نكمل موضوعنا. حته ان انا بدات اعمل ال 90 يوم ديت هي فرقت معايا جدا جدا في حته تظبيط النوم مثلا، حته الالتزامي بصلاه الفجر، ودي هي بدايه كل حاجه. بدايه كل حاجه هي التزامك بصلاه الفجر. ليه؟ هو ربنا بيكون معاك من اول يومك لحد اخر يومك. تخيل بقى مثلا انت صليت العشاء فكانك قمت نصف الليل. طب انت صليت الفجر، صلاه الفجر كانك قمت الليل كله. فبمجرد صلاتك لصلاه الفجر والعشاء كانك قمت الليل كله. فتخيل معايا بقى. فسبب ان انا اعيد الرحله دي تاني هي منصه يوتيوب. هي منصه يوتيوب منصه جميله جدا للمحتوى النافع والمحتوى العلمي، عكس الفيسبوك. يعني الفيسبوك مثلا بنضيع فيه كميه اوقات على الفيسبوك، على تصفح الاخبار مثلا، على الريلز، على الحاجات دي. هي بتهلك يومك، انت يومك بيموت. انت عباره كانك عبد الحاجه دي. الحاجه دي بتستعبدك كانك انت بتاعي. انا هفضل اهلك في دماغك واسحب في دماغك، بتاثر على الذاكره بطريقه بنت لذينه. الشورت فيديوز والفيسبوك فيديوز حتى لو هي مش شورتس، هي فيديوهات كبيره ولكن هي مش نافعه، هي فيديوهات مش صالحه ان هي تخش مخك، فبالتالي بتخش تاخد مكان حاجه نافعه جوه، فبتاثر بالسلب على عقليتك وتفكيرك. بعد كده بتلاقي نفسك بقيت في حاجات كانت مستحيل تعملها بقيت نفسك بتعملها عادي. بقيت اوبن مايند
مايندد مثلا، او بالطريقه التفكير اوبن مايندد، مش في التعامل مع الجنس التاني، لا اوبن مايندد بكل حاجه في حياتك، انك عادي ما تعمل يا عم، ولع في نفسك حتى، فاهم؟ واحد بيقول لك بيستشيرك في حاجه مثلا ده حلال وحرام، يا عم اعمل اللي انت عايزه ما تقرفناش، فاهم؟ ما بقتش غيور على الدين، ما بقتش غيور على نفسك، ما بقتش غيور على وقتك، ما بقتش غيور على حاجات كتير جدا انت المفروض تكون غيور عليها. فالمحافظه على الصلاه هنا هي هتكون بدايه الرحله بتاعتنا. احنا اول خطوه هناخدها معانا، واول خطوه هنحاول نركز عليها هنا هي المحافظه على الصلاه. ليه بقى؟ ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ربنا بيقول لك ان الصلاه ديت هي كانت عليك كتابا موقوتا، يعني ما ينفعش لا تسوفها، يعني انت تسيبها، ولا تاجلها، يعني ما ينفعش تاجلها عن ميعادها. هي الصلاه ليها وقت لازم تقيم الصلاه فيه، ويا ريت يكون في المسجد، فانت تاخد ثوابك كامل وتاخد اجرك كامل. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم لو انت مش بتصلي في المسجد، كان في حديث روي عنه، يعني ان هو يتمنى ان هو يحرق على الناس اللي بتصلي في البيت دي، يحرق عليهم بيوتهم لو شاف حد في البيت. مش عارف صحه الحديث، ولكن فيما معناه هو صحيح، يعني اللي هو ما تصليش في البيت، انزل صلي في المسجد مهما كان. ساعات بتنزل اصلا تلاقي الناس خلاص صلاه وطالعين في الارياف بالنسبه لنا، فانت جاهد نفسك انك تنزل بدري شويه بتاع، كل مره ان شاء الله الدنيا تتحسن معاك. تاني درس هيجي بعد الصلاه، هي الصلاه هي اللي بتعمله. ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. بمعنى ايه؟ ان الصلاه مثلا انت بتعمل ذنوب، كلنا بنعمل ذنوب كتير، فتخيل نفسك فجاه لقيت نفسك كنت بتعمل ذنب ومستباحه جدا، بعد صلاتك والتزامك لقيت نفسك كاره الذنب ده، لقيت نفسك حاسس ان الذنب ده مشكله كبيره بالنسبه لك، فلازم تبعد عنه، بتحس بتأنيب ضمير. فهنا بقى انت بدات تتحسن، بدا الانسان اللي جواك يرجع للطبع بتاعه. وغايتي الاساسيه في الفيديوهات دي كلها ان انا ارجعك، او ان انا ارجع لفطرتي، الفطره السليمه للبشر، يعني زي ما كان على ايام النبي كده. فبالتالي لما تبطل الذنوب، الحفظ بتاعك والتركيز بتاعك هيزيد جدا. فروي عن الامام الشافعي انه قال: شكوت الى وكيع سوء حفظي فارشدني الى ترك المعاصي، فان نور الله لا يهدى لعاصي. وكان سبب الروايه دي انه نظر الى كعب امراه في السوق مثلا، واحده ماشيه قدامه فراى منها كعبها مثلا، كان بينسى بسبب الموضوع ده، نسى حاجه مثلا، فامامه كان بيقول له ايه؟ ابعد عن المعاصي. فهي المعاصي هي كل المهالك لمخك، هي المعاصي، اذا كان ذنوب اباحيات، اذا كان ذنوب ان انت بتشوف بنات على الفيسبوك، ما بتغضش بصرك عن اي حاجه، او ما فيش حته المقاومه، يعني انت لسه اصلا ما وصلتش لمرحله ان انت مدرك ان دي حاجه غلط، ان انت اصلا بتنظر للحاجات دي، انت شايفها عادي، يعني اتفرج على فيديو، يعني بقى مستألف دلوقتي ان انت تتفرج على اي حد يخش يتفرج على التلفزيون، واحد قلعه وقاعد جنبه مراته وعياله وبتاع، بقى الموضوع عادي. فانت لازم تركز على الحته دي، انك تبعد مخك عن التشتت. وان شاء الله نبدا كده وننظم بورقه وقلم او تو دو ليست عندك، انك هتبدا تنظم يومك، تبدا تحافظ على الصلاه من اول النهارده على طول. من اول ما تشوف الفيديو ده هتبدا تحافظ على الصلاه، تبدا رحله مع نفسك، مش شرط معايا، ولكن مع نفسك 90 يوم. تبدا تتفرج على الفيديوز اللي انا هنزلها مثلا، او اي حد صانع محتوى مؤثر بيعمل فيديوز ان انت ازاي سيرش بقى، ابدا سيرش، وازاي تنظم حياتك، ازاي تحسن حياتك، ازاي تحسن نفسيتك في المذاكره، ازاي تطور نفسك في المذاكره، طرق مذاكره كويسه، حاجات كتير جدا هتبدا تتعلمها وتسيرش عليها. شارك برضو معاك الحاجات ازاي كنت بعمل سيرش وازاي كنت بتعلم من خلال اليوتيوب. وان شاء الله في سلسله تانية هنبدا نركز عليها، هي سلسله ذاكر معايا. هنبدا نتكلم في سلسله ذاكر معايا دي بقى عن ازاي تذاكر الكورسات الاساسيه بتاعتك في مجال علوم الحاسب بقى، وهنبدا نركز اكتر بعيدا عن الفيديوهات اليوميه والحياتيه والحاجات دي، هنبدا نركز بقى على التراكات والمجالات والاساسيات بالنسبه لك كطالب علوم حاسب وشخص خريج، ايه الاساسيات اللي انت محتاج تذاكرها عشان تبدا تقدم على شغل ان شاء الله. وباذن الله هغير نظرتك عن حاجات كتيره بعد السلسله ديت، وربنا يوفقني واياكم ان شاء الله، وفتح الله لنا ولكم وارشدنا الى طريق الصواب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.